سلام، كيفكم؟ احنا شد احنا شو بيسألكم يا جماعة؟ يا جماعة الخير زيدونا بصلاة، حطوا like، اشتركوا بالقناة وشيروا الفيديو حتى يصلكم كل جديد احنا بننزله. الشكل التالي يا جماعة، شكرا لكل حدا سأل على حمودة، شكرا لكل حدا دعا لحمودة ان شاء الله يقوم بالسلامة، شكرا لكل شخص وقف جنبنا، عن جد شكرا كتير لكم. على الشكل التالي مرة مقدمات كتير. اليوم الفيديو حعمل مقلب بحمودة هيك، يعني برجعته حنعمل فيه مقلب. المقلب اليوم انه انا حنادي له، يعني على اساس نحن حنصور vlog عادي انه بعد ما طاب وهيك، فانا بهذا ال vlog رح نادي له بغير اسم، يعني مو اسمه، رح نادي له بغير اسم، يعني هلا هو اسمه حموده، احنا حنادي له بغير شيء. حنشوف ردة فعله. خليكم معنا وحطوا like واشتركوا بالقناة وشيروا الفيديو، بحبكم كتير. سلام، كيفكم يا حناش؟ هدي حناش، ربي يسعدكم كالعادة يا سادة. رجعنا لكم بعد الغياب كل الحب والاحترام والتقدير منا لكم محبينا، ومن وين ما كنتوا، كبار صغار كبير صغير حتى ما حد بالاستوديو. ورجعنا لكم فيديو جديد. رجعنا لكم فيديو جديد يا جماعة بعد ما طاب علي، بعد ما طاب حمودة. حط like واشتركوا بالقناة ونعمل لكم هيك ونحكي معكم شوي ندردش بعد ما طاب هيك ويحكي لنا هيك، صار لكم زمان اشتقتوا له، فيلا. وهيك. وهيك. اخواني على الشكل التالي حابين نتشكر الجميع، اي شخص وقفنا وقف معنا، يعني ساندنا باي تعليق حتى لو كان comment صغير، ولكن يعني رفع من معنوياتنا كثير. عن جد شكرا يا جماعة لأي حدا وقف جنب علي. انتوا كمان كثير بعتولي وقلتوا الله يشفيه وان شاء الله يوم بخير وسلامة، وبس بحبكم كثير ونتشكركم كثير كمان. احكي. لا هي بنقص على المونتاج مشان ما يزعل علي. شو مشان ما يزعل علي؟ مين علي؟ الله صار لك ساعة تقولي عني علي. لا بس عم بخربط. احكي. وحابين نتشكركم على كل شيء، يعني اي شخص وقف معنا، وشو حابين نصور لكم اكتبونا تعاليق، اعطونا هيك يعني إذا بدكم أسئلتكم نعمل على تحديات الانستغرام. انا وحمودة. No, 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 no. مع مين؟ مين علي؟ لك عم بخربط، هذا الاسم كتير على لساني. شو بك؟ عم تخربط، الواحد بخربط مرة بس هو ماخذ لك عقلك مو على لسانك. لك لا انا علي لا بس والله بخربط. ويا جماعة مثل ما قلنا لكم اكتبوا لنا بالتعليقات انتوا شو حابين نسوي، شو وين حابين نروح، اكتبوا لنا وين بدكم نروح، نروح نعمل لكم vlog هنيك او نعمل تحديات برا بالشارع ومع العالم وهيك. ايوه هيك، شو حابين نعمل لكم افكار اقترحوا علينا، وكل الحب والاحترام والتقدير لكم جميعا. يلا بنشكركم لك جميعا اعطيني من تليفون القلب عليه. حمود اعطيني تليفون خاص يا علي. No, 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 no. اسفة على شو؟ لك على ذكر الاسم، لك عم بخربط، يعني انت كمان ما بتخربط، الانسان بخربط. انت ما عم تخربط، انت عم تقصري عم تحكيها. ما عم ليش حتى تقصر؟ انت اسمك حمودة، انت اسمك علي شيء؟ كم مرة قلتي لي علي مين علي مين دنيا مين؟ بدي كمل نكرستيني، خربت اليوم اليوم. علي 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 من اول ما بلشنا يا زلمة، من المقدمة يا الله، من المقدمة. علي طيب مين علي؟ لا في علي هبة، في علي، في بديل، في علي. لك ما في حدا. هبة في علي، لا تقولي لي ما في. الواحد بخربط مرة ومرتين، مو 4 مرات. لك والله ما في حدا، والله ما في حدا، اصلا ما بعرف، انت بتعرفني بعرف حدا اسمه علي؟ والله ما عاد كذب عنك شيء هبة. اذا بتخربط انت، يعني الواحد بخربط مرة، بس اذا انت بتعيدي يعني خربطة اكثر من مرة ف لك لا والله ما في حدا، بس انا هيك صايرة عم خربط، حتى وقت لسيرة بصح لهيك. والله ما بعرف. معناته ماخذ عقلك على السوا علي. لك ما في حدا اسمه علي، ما في حدا اسمه علي. بدنا نكمل الفيديو؟ انا تنكرزت وانزعجت بدايات كثير بصراحة. تمام اختصر الفيديو كلمتين ثلاثة وسكر. طلع هي انا بس على المونتاج سكر وخلص. انت. بيتي، روحي على بيتي. كل الحب والاحترام لكم، ربي يسعدكم، ونحن ناطرين منكم اسئلتكم، اجوبتكم، وقفتكم معنا. انتو جبال، انتو حناش، انتو سندنا جد. نحن بنحبكم، بنشكركم تشكر من القلب للقلب يا متابعينا، محبينا، اخواتنا، اهلنا، عائلتنا الثانية. الله يسعدكم يا رب. ومثل ما قلنا لكم، اي شخص حابب يتواصل معنا بسبب اي شيء يتواصل معنا يا على جماعة اي انستغرام. حدا بده يتواصل مع قولي علي، لا قولي علي. اي حدا والله بده قولي يتواصل علي. معه لحمودة، لك قولي علي يا اخي. حسابه الانستا تحت. اذا بدكم شيء تحديات نعملها انا وحمودة، فلوجات، نروح نرجع. حاج مياعة يستر اختك لاخرتك فرد بوكسر اسنانك. شو؟ شو المياعة؟ لك ما بايدي. وين بشو لك يعني مثالا؟ تعي تعي مشان الله اقنعيني. ايش بدي اقنعك؟ مين علي هبة؟ والله ما حدا علي، ما حدا علي. سكري الخرا. لك لا. سكرية. لك حمود خلاص. بلا ولدنا. خلص ما في شيء، شو مالك؟ خالي وين؟ ما بعرف. أنا بس اجيب الباكيت واجي، يلا تشوف، خليك جاي. تمام تفضل. ماشي. يا جماعة الخير هلا هو طفى الكاميرا بس انا رجعت شغلت. خليكم عم تنتظروا كل شيء جديد. مين علي هبة؟ لك ما حدا. هبة طلع علي مشان محمد، تمام؟ لا تقولي لي ما في حدا، علي مين؟ لك ما في حدا والله، عم بقول لك عم خربط. يبقى الواحد يخربط مرة واحدة، مرتين، ثلاثة، وبعدين والله صاير كثير عم خربط بهالاسم. قسم بالله تقول عم تقصدية عينك كنت عينك هيك انه مين انت حمودة مثلا. لك لا بس انا صاير كثير عم كرر الاسم، ما بعرف ليش. ما في حدا اسمه علي، لا. كذابة والله العظيم كذابة. والله ما في حدا اسمه علي. وحياة الله عم اقول لك كذب، واحد ما الواحد بخربط مرة واحدة. والله ما في حدا اسمه لا حدا يفوت، لا حدا يفوت. صدق. هبة كذابة. لا ما في. ما في، ومانك عارفانة ليش عم تكرر الاسم؟ ماني عرفانة لأنه ها؟ ماني عرفانة. حكيت لا حدا يفوت. استغفر الله العظيم. بشرفي انت بتعرف شو؟ مقط مقط العالم. عم بحكي معك هبة. يعني شو؟ يجي على بالي قال لك فاطمة او ريم كمان بشرفي، لانه اللي عم تعمليه يعني الله ما بيرضى. يعني أنا عم أقول لك عم خربط، ما في حدا اسمه علي. لك هبة لا تقولي لي عم خربط، ولو ما لنا اولادها. تمام خذ تليفوني إذا طلع حدا اسمه علي بقى. ماني، ما انا ما باخذ تليفونك وماني بحاجة اخذ تليفونك، تمام؟ انا لو ماني واثق ما بحكي، وانا واثق منك، بس لما انت عدتيه اكثر من مرة ما تنصيغها. انت كأنه عم تعيديها قصادها، وجد لو ما في بديل انت ما بتقوليها. لا ما في بديل لأنه يبقى صالحيني بشرف. والله ما في حدا. والله شغلة حلوة ترى، ها؟ شغلة حلوة مثلا حبيبته لحمودة لابن ابن الحرام، تمام؟ ويجي واحد يوم من الايام عرصة ما بعرفه مين هو، ببركة او مجلس يقول حبيبته او خطيبته لابن الحرام حمود الحنش انا مصاحبه او عم احكي معه. شوفي شلون تنحط علينا هيك وحده لزق في ربنا في راسنا. لأنه ما في حدا. لك حاجة تكذبوا ليه؟ على الضحكة المستفزة البايخة المايعة. لأنه ما في حدا. لك والله في. والله ما في. يبقى انت ما بتعيدي اكثر من مرة، ها؟ عم اقول لك خربطت، شو فيها انت؟ ما خربطت ولا شيء، ايدك لا تقول ما خربطت انت. اكثر من مرة عدتيها قصادها. وجد في علي، لو مو ماخذ بالك وساكن مخك انت ما لا ما في عدتيها. حدا ساكن مخي. طيب ان شاء الله. اي ما في حدا. ايوه خلص روحي اطلعي روحي. ما بدي اروح. قومي اطلعي خلص روحي بشرف. بشرف طلع انزعجت وتنكرز يومي. قومي تفضلي خلص روحي. انا في رب لا تكفرينا ولو. عاج والدني يا زلمة بشرف يعني. طيب إذا قلت لك إنه ما في علي. قلتي ما في علي، انا اقتنعت انه انت كذابه. انت كذابه. طب اذا طلعت مالي كذابه شو بتعطيني؟ كذابه. طب اذا طلعت مالي كذابه يعني مثلا تروحي تجيبي علي تقولي له هاك احكي لحمود انه انت مالك موجود، يعني تثبتي لي رسالة. ايه هاي حركات، حركات اولاد وكذوبين. لك اسكت، حاج تعمل حركات. يبقى طلع والله العظيم عبد دمي عم يفور، بدي اقوم اضربك اقسم بالله. بس تعرف شغله، ما عم اسخى فيك، عم بقول ما بدي اكسر بخاطره والله العظيم. لا والله هذا موقف تافه بشرفي. والله ما في علي. لا ما في علي، خلص مو انت مقتنعة. هي بروح مشان ما اضربك. يعني لا بحكي لك شيء بعدين اروح. بحكي لك شغله بعدين اروح. هبه لا تحكي، ما بدي اسمع منك حكي. بدك ما تحكي شيء من السبب هذاك، ما بعرف الشخص المجهول اللي مو موجود، انت مفكرة موجود. مجهول مو موجود. هبه طلعت ضايقت وما بدي مد ايدي عليك، اطلعي خلص. بدك تحكي معك كلمة بعدين. لا تحكي، ما بدي اسمع، خلص طلعي لبرا. طلع لهنيك اماني. اماني طلع، اماني طلع لهنيك. يعني طول دنيت يا اخي مثلا. لا والله طلع لهنيك. لوين لهنيك؟ لهنيك. على علي مثلا. صاحبنا وقع بيها، لا تزعل يا بعدي. صاحبنا وقع بيها. انا بقى بطلت تثق فيني؟ ليش عم تصوري؟ لانه ما والله والله ما في حدا اسمه علي يا دب. بعدين انا بدي احب غيرها. حاج حاج والله ما في حدا اسمه علي. واذا بدك عيد الفيديو من الاول للاخر شوف شلون فيه مقدمه وكل شيء. والله ما في حدا اسمه علي. انا بتحكي جد ما في علي؟ لا والله ما في علي. بس مقلب. والله انا اكلت مقلب يعني منك بس هلا. ايه بس ما في علي. والله حسيتك بدك تضربني. لا لا لا. احسك انت عالم ثاني، عالم بي احب. استنى اجيب حاجة. اكل المقلب. والله جد. يو بدي احب غيرك، اقول لك انت احب غيرك. مين هذا علي؟ ما في حدا اسمه علي. بس الله يسامحك بشرفي، ماني مصحصح فيها من النوم جديد. انت شو خطر على بالك؟ شو خطر على بالك هيك؟ ما بعرف هيك كيف اساس نصور فيديو ماشي vlog. بدي خطر على بالي اصح لك الاسم واشوف ردة فعلك. عندك احساس؟ طلع والله عندك احساس. لا تخيلي بكون بلا احساس. والله طلع عندك احساس. العمى يا علي زي ما سكتك. العمى. لك ما في حدا اسمه علي. والله ما في حدا اسمه علي. بس هيك ما انا حبيت اصح لك بالاسم. والله انت اسطورة. هي جرة الاذن عليك. باختصار الحديث يعني حتى لو بدي اضحك بس جد من جوا ماني مرتاح، ماني مبسوط، ماني مكيف. خلص لك ما في علي. إيه انا مصدق تمام، بس انه هيك مقلب تافه العمى. يا الله انت عم تستفزيني رجل برجل. زلمة بزلمة عم تستفزيني. هلا انت غريت؟ لا ما غريت. طلع عندك احساس. على كل حال اخواتي كل الحب والاحترام لكم، ربي يسعدكم. بس رح تاكلي مني مقلب ما تفوتي بالحيط. وش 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 وش. تاخذي مني وعد. ما بطلع منك شيء. لا ابرك درتك معك. ما نعم. لا ابرك درتك معك. عشان اكلك والله بشنقك. اخواني بحياة ربكم اي شخص حابب يتواصل معي على الانستغرام يعطيني هيك مقلب حلو نعمله. تواصلوا مع علي. تواصلوا مع ريم. يقبرني ربكم كل الحب والاحترام لكم. نحن فيكم نفتخر. اذا كنت جديد حطوا like، اشتركوا بالقناة، وشيروا الفيديو، وفعلوا الجرس حتى يوصلك كل جديد نحن بننزله. Bye.